كل فنان بالحياة عنده واي. ليش؟ يعني بس تجي تسأل أي حدا بيعمل شغلة بيعملها out of passion في سبب. لما الواي تبعك either gets fulfilled أو بصير في أسباب تانية, there needs to be a balance or you're off. عرفت؟ ذركن جوانا وما تسقوها وما تنسوها. لما أنت بتكون عايش برا في هاي السوبيريور كومبلكس والانفيريور كومبلكس بينك وبين الحدا الأوروبي, عرفت؟ طلع عليك من فوقية لأنك مش من المجتمع السيفيلايزد تبعه, you know. رحت على هولندا بال2016. من الدوافع تبعي لوجودي هناك هو إنه أنا ما عندي سقف basically. على قد ما بشتغل فيني وصل يعني. بسوريا كنا نتلقط بالشوارع basically على المخافر, بس بسبب شو لابسين نحنا ولأنه الاشي غريب. كنا كتير مجموعة صغيرة من الناس اللي تعرف شو هيب هوب وشو راب وشو هذا الكالتشر. قضي كل العمر مبدل صبابيط, عندهم أصغر غرفة وربوا أكبر فيل. At first it was the most pure honest relationship of like, listen, أنا مش تمام, this is a way out through all of that shit. This was like a window. حتى الثيرابيست تبعي قال لي أنت الميوزك قولا واحدا أنقذت حياتك, يعني you did your own therapy midway, we just have to continue from here. بعدين بلش الكارير تتطور, بلش في كتير ناس تسمع الميوزك, في شعور حلو بيكسر الوحدة إنه أنا مش لحالي. عرفت ناس تبعت لي مسجات إنه I feel you وأنا هيك صاير معي, وبشاركوا قصصهم وهيك. You feel that you're not alone. Then I started making money off my music. الموضوع صار مثل small company, ورفقاتي اللي هن جماعتي came in the project. صارت ماشين عم تشتغل و sustaining itself. بنفس الوقت الناس هدول كتروا اللي عم يسمعوا الشغل تبعك, بعدين بصير عندهم آراء. They just want this fucking product, they don't care how I feel. ليش بتراب بالإنجليزي, fuck you I know I'm real. فبالانسينج رأي العالم وصوت العالم والعالم شو بتحب وشو بدها, وبالانسينج فاينانشال وشو الخطوات اللي بتفيد فاينانشالي وما بتفيد فاينانشالي. صفى الباشن والثيرابي هن واحد من 3 أشياء. فال100% بطلت رايحة لمكان واحد, صارت رايحة على كذا مكان. أسوأ شيء ممكن تعمله لنفسك كفنان هو إنك تفضل المادة عن الارتستيك فيجن, لأنه المادة بتتعوض, بس الارتستيك فيجن once you sell that you sold yourself basically. لهيك طلعت الألبوم as raw as it is. صعب بدل يكون جزء من اللص بيفوتوا لعبدو النص. هاي برو هي من ألبوم طالب. تراك هو عن كيف الناس بتبلش تغير نظرتها عنك بسبب نظرة العالم لك, مش بسبب مين انت فعليا يعني. أجمل لحظة الناس اللي بتجي لعندي وبتحكي لي قديش شغلي بيعني لها, لأنه بالنسبة إلي شغلي هو valuable إلي. فلما أشوف إنه شغلي عن جد عنده تأثير تأثير إيجابي على ناس معينين, بالنسبة إلي that's the number one blessing. لأنه هذا الشيء اللي بتركه بعد ما أنا أروح وندفن تحت التراب هو هذا التأثير الإيجابي اللي ممكن يضل قدام. أكتر جانرا بحبها بعد الهيب هوب هي السول. تالنت فيني حرك عين واحدة. قال شريك انت تغيرت كتير, تخيل مرت كل هالرحلة وفيها ما تعلمت شيء. ألبوم طالب هو واحد من أكثر الألبومات البيرسونال بحياتي. and being a طالب has 2 meanings. طالب بالمعنى يلي هو طالب بيمر بتجارب وبيتعلم منها. لازم يكون عندك ليفل معين من التواضع بينك وبين نفسك لحتى تحسن تتعلم to reflect on your past. وبنفس الوقت طالب لأنه you're seeking something, you know, at least أنا I'm seeking something. تعلم يوم بتوعى انك ما بتعرف فيك, يوم ببطل نفس السم يشفيك. وكفر الألبوم الشاب اللي عم يسوق اسمه دينو. دينو هو شخص تعرفت عليه أول ما جيت على هولندا. أنا كنت قاعد بالريفيوجي كامب بالمخيم, كان يجي ياخدني من المخيم نروح عنده على استوديو بأمستردام, we just record demos نتسلى, عارف, ويرجع يرجعني بالسيارة all the way back. والشباب الاثنين اللي معي كمان بالصورة هن الناس جزء من الجيرني تبعي. واحد من بيناتهم تعرفت عليه بالمخيم بالريفيوجي كامب يعني, we became like bros. shout out مالكم سدينا. في أحمر مو كل طيب غبي ومو كل مين بيحس ضعيف. هي رحلة acceptance. that's why you see me smiling, that's why you see me accepting whatever it is, you know. هي رحلة acceptance to who I am, to how it happened, to how everything happened, because after all at the end I'm blessed, I'm totally blessed. الحمد لله, you know. طالب حامل ناش, طالب go اخبط يا كبير. كندريك طبعا, بيجي.
I like Cardi's attitude. Nicki is a real spitter, so Nicki. Small gathering, دغري. Stay in. Ooh. بالنسبة إلي yeah, no relationship. I think relationship. أنا بلعب دربكة by the way. بس I gotta say drums. Pink. أم كلثوم طبعا. أم كلثوم. منير طبعا. You know. أبو كلثوم عيني وراسي. You know that's what I'm gonna leave for the universe. بس منير بس إلي. أنا بسمع western music أكثر ما بسمع موسيقى عربية لكون صريح وواضح. بس موسيقى عربية من هلأ ليوم لموت. موسيقى عربية موسيقى عربية موسيقى عربية موسيقى عربية وموسيقتنا موسيقى عربية خاوة بس.